السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم يا حبايب قلبي؟ اخباركم عاملين إيه؟ يا رب الكل يكون في افضل حال. حلقة جديدة معاكم النهارده مكملين في سلسلة الفيديوهات القصيرة اللي وعدنا حضراتكم بيها. نتكلم النهارده في حلقة جديدة، نسأل الحلقة بآية من كتاب الله. معانا النهارده الآية رقم 14 في سورة النساء. ربنا عز وجل بيقول: ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم، فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا. واللذان يأتيانها منكم فآذوهما، فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما، إن الله كان توابا رحيما. إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما. كانت آية النهارده. ندخل في حلقة النهارده على طول. يا دكتور، لو كان عندي ضرس مسوس، هو مش واجعني بس انا مسوس وبيطلع ريحه وحشه، هل كده هو محتاج حشو عادي ولا حشو عصب؟ طالما مفيش الم في الغالب هيكون حشو عادي، يعني ما بيوجعكش مع الساعه والسخن، ما بيوجعكش لما تيجي تاكل عليه، مش حاسس ان هو بيغلي عليك في الليل او كده، في الغالب هيكون حشو عادي ما دام مفيش الم جامد فيه. اشوفكم الحلقه الجايه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.